سلام على الجميع. اليوم غنحضر معكم شلاضه ديال الكروم اللي كتجي رائعة بنينه بزاف، تستحق التجربة ونيت تصلح في هذه الحرارة هذه. كناخذوا الكروم ديالنا، كنغسلوه مزيان صافي، كنقطعوه في la mandoline اولا بالموس. من بعد كناخذ واحد الاناء كنوضعوه فيه وكنزيد خيزو محكوك حتى هو، وكنصايب la vinaigrette ديالنا. كناخذو كندير ياغورت مسوس، وكندير 2 معالق ديال الموطارد، وكندير 2 معالق ديال المايونيز. من بعد كنزيد شوية ديال العسل اختيارية وحتى الخل اختياري. صافي، وكنخلط المكونات ديالي مزيان بحال هذا الشكل اللي كتشوفوا تيندمجوا مزيان. من بعد كنقدمها، كتزيد ليها الزبيب او المكسرات اللي عندك. المهم هاد السلطة هادي بحال ديال المحلات وكتكون احسن ديال الدار، كتجي واعرة زوينة بنينه بزاف، تستحق التجربة كما قلت، غتعجبكم بزاف، وبالصحه والراحة ومع السلامه.